السلام عليكم خوتي، معكم toujours امين ايمول. ان شاء الله اليوم غادي ندير لكم une vidéo spéciale للبحر، بما ان شهر رمضان كمل، بعد العيد موراه يجي البحر، شعب هجوم الى البحر parce que كتله الحمان. بصح malheureusement حنا في كل صيف رانا نسمعوا بزاف وفيات في البحر، ناس تغرق بزاف اخويا. Donc انايا عندي واحد النصائح غادي نعطيهم لكم هكا باش éviter الغرقه في الماء. Bon، الاولى غادي نبدو en cas où تجي في مازدا راكب من راول غادي للبحر، ركبت في بيس حامي يطبخ، شعب العرق وكاع، هيليكس من راول في train وراك غادي للبحر. Bon، automatiquement درجة الحرارة خويا اللي غادي تفوت عليك طالعة بزاف، وزيد انت اصلا حامي، وزيد توصل للبحر رملة حامية والسمش من فوق حامي. خويا حرص تدخل directement للماء parce que الماء غادي تلقاه 14 degrés، 15 degrés، اما اللي غادي تتفتت. Donc انا je préfère تغرق خير ما تولي للحياة parce que غادي تتمرض من بعد. حاجة الزوجه، حنا على بالنا باللي البحر تاع الجزائر يجوع، automatiquement لازم ناكلو. ما فيها والو تاكل خويا، بصح كاين شي ماكله لازم ت éviter ها خويا. الحاجة الاولى شوربه، هذيك شوربة تاع في قرعه وكاع هكا، قدره تاع شوربة جايبها معاك يفوتها. لوبيا، العدس، الطعام، الفول، البركوكس، هادو c'est des poids lourds، هادو ملاح في المشتى تقل الكرش وترقد، بصح في الصيف واعره. Par exemple بركوكس حامي بالقديد وحار، تضرب par exemple طاوه تاع بركوكس حامية وتجي داخل للماء خويا، بالك بلي هذه كارثه، parce que غير تدخل تهود، ثقيلة كي كريت شكاره تاع ciment مشمخه. لا، حاجة خفيفه، شوية سلاطه ولا شوية هكا طوماطيس مقطعه ولا شوية من حاجة خفيفه، غير خفيفه، خفف بالحيه. كاين بعض الناس بزاف malheureusement نشوفهم انا في البحر، يا خويا يا خويا، شورت يدير 20,000، شري شورت خويا. انا تروح تقطع سروال تاع جين وتروح تعوم به، سروال تاع جين ناشف يوزن 2 كيلو، كي تدخل به تشمخه 20 كيلو، عاد بلي تحسب واحد جبدك direct شب، روحت اخويا روحت. وزيد العوم بولون ما تنجمش تناجي، بعد تبدا البالك كي تبدا تضرب هكا وكاع، الجين يكون مشمخ ينتفخ، ما يتزير لك على فخادك، على بالك تدخل كاع الا سلكت غادي تعيش واحد شهر وانت كتلاتك تجريها غير بال poudre تعيش. Donc évitez خويا، شري شورت خفيف 20,000 ولا سلف شورت. ولا كاين تاني اللي يبغي يعوموا بالعبايه، اي عباية ماكش غادي تصلي جمعه خويا عباية في الماء، parce que الماء واعر. كي تدخل par exemple وتنقز ولا ضرباتك موجه، بالك باللي العباية تنجم تلتوي عليك، العباية تجيفك ومن البعيد. العباية لا جيفاتك وطلعت فوق الماء وكاع يحسبوا كاش باب تاع فريجيدير ولا راهي flotter ولا كاش اللي يسلكك. Donc évitez خويا. زيد كاينه حاجة واحدة اخرى، هذيك احنا على بالي باللي مساكين حنين حنين الشعب تاعنا. Par exemple راك مجمع وكاع شفت مدام داخله البحر، لازم تنسى هذيك العقلية تاعك باللي راك تتمشى في طريق ولا في بولفار، حس تلحقها. الا ما تعرفش تعوم غير قعد في بلاصتك، خاطر راك لاحقها داخل داخل داخل، هي شيره تعرف تعوم قلعت وانت راك تتبع فيها بكرعيك خويا، كيفاه هوب هوت اخويا. كي تكون مدندنه اخويا، كي تبداها على 10 تاع الصباح ولا يا خويا على 10 تاع الصباح ضارب نص رطل تاع الزيتون وشوية سردينه خانزه وكاع، كلشي راه مخلط فيك، ما يحرز تعوم. قول لواحد يعطيك طاسه ويشمخ لك راسك في الحاشية تما، parce que غادي تدخل ال fond غادي تحسبها راه بعيد وهو راه قريب، غادي تهود يا اخي تهود. Donc اخويا كي العوم ما كاش. نقولوا زعما هكا تبغي هذه للرفاهيه، نقولوا زعما واحد سلفك masque ايوا ودخلت هكا قعدت تعود تشارشي في الماء، شفت حوته فايته عليك، هز تبعها، تقول بالك نصيدها نقضبها بيدي ولا تمشي قنينه ولا دجاجه ولا، وتبع تبع تبع غير لقيت روحك في موريتانيا. هاو حوته تعرف تعوم خويا، وانت تقعد حوته تشدها بيدك، non، خلي الحوته تروح. شوف شوف غير كرعيك تما، شوف حجر، شوف صم، شوف كاين. حاجة اخرى ثاني خوتي، انتوما جماعة اصحاب هكا وكاع رحتوا للبحر، انت ما تعرفش تعوم، صحابك ما على بالهمش بلي انت ما تعرفش تعوم، mais انا نعطيك idée خويا، ما تحشم ما والو. كي تشوفهم زدموا الماء بداو يعوموا وكاع، لا بداو يلغوا لك، انت غير تما قاس مع الغراوين، لعبها تلعب معاهم، تقيس لهم في الماء وكاع، يلغوا لك روح هاي ادخل ادخل. لا تفكرت الصغر، راني نلعب، ماني باغي نتفكر ملي كنت صغير نلعب معاهم. شلل روحك مع الغراوين خويا، ما تخافش، خاطش عظم الله اجرك تروح تلحقهم خويا. معليش ما فيها والو، ما تعرفش تعوم ما تعرفش تعوم. كاين بزاف هادو les cas اللي صراو، كيما نقولوا راك تلعبوا ballon، ال ballon راحت لكم في ال fond، ال ballon كي راحت في الماء دير بلي requin راه يدور عليها، دير كاين crocodile تحتها، دير بلي كاين تريسينتي في الماء، انسى ال ballon صح، غير روحوا شرو واحدة اخرى، parce que خويا غادي تولي البالون هي تسلك فيك، راك تبغي تسلك البالون تروح تجيبها هي تولي تسلك فيك. كاينه دروك هادي زعما كيما نقولوا هادي نصيحة نعطيها لكم، هادي من تتبلع كاع البيبان. par exemple نتايا مزنجر من راسك شاول ما تعرفش تعوم، بصح راك باغي تروح لل fond، هادي زعما باش نتايا تعيش ما تموتش ما تغرقش، اش دير؟ وشري واحد corde فيها واحد 200 متر ولا، كي تجي داخل صحابك ولا يكونوا برا اربطها هنايا هيا وادخل، ولا تربطها في كريك وراك داخل داخل، الا سلكت روحك في العوم وعاود وليت وحدك normal. الا شفت الدعوة هاودت وما كان والو بدا الزبود يخرج لك ال corde، صحابك غادي يعرفوا باللي صايب بديت تهود، هي يجبدوك هي بشوية طي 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 راك حي. هذه دروك غادي نعطيها لكم هي النصيحة التالية، en cas où par exemple تقدرت عليك دخلت في الماء بحال كان مهلك ودخلت وغرقت، شفت par exemple دورت راسك ولقيت في le même temps اللي غرقت كاين مدامه غرقت رايح داك غير ملهيه شوية. bon انا هذيك نصيحة في سبيل الله، غير زيد كمل اسبانيا، كمل اسبانيا ولا الطليان، ولا بالك يجبدوك la marine تاع اسبانيا ولا les maîtres-nageurs تاع طليان، ولا بالك تطيح في جزيرة ولا، parce que على بالك غادي ينسوك normal، كاع غادي لهم على المدامه يبغوا يسلكوها، كي les maîtres-nageurs كي les gendarmes كي الشعب كي كلشي غادي ينسوك. ما تقعد تريش هكا، même الشعب يشوفك كاين واحد راه غارق لي تحت، يا ودي خليه، حنا قلنا لا بعد ما الصباح انا نقول له بحر مهلك، يخلوك normal. مالي خويا قدم. voilà خوتي évitez لنا المشاكل، اللي يعرف روحه بلي ما يعرفش ما فيها والو خويا، الحاشية ما وفي ال fond ما، ان شاء الله حتى واحد ما يغرق السنة. الا عجبتكم la vidéo ما عليكم الا تبارطاجيو هكا ن éviter الغرق، و abonnez في la chaîne تاعي امين humour de ليمي، وان شاء الله كاين جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.